عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم وصفة تاع الكسكس، الكسكس الأكلة الجزائرية الأصيلة، تتوفر فيها المقادير التالية. عندنا طرف الدجاج، هذه المرقة تاع نقدموا المقادير تاع المرقة تاع الطعام. عندنا طرف الدجاج حسب الأفراد الأسرة نتاعك، عندنا حمص كيلو حمص، عندنا زوج حبات بصل راني مقطعتهم طراف صغار تقدري ترابيهم، عندنا الخضر، عندنا اللفت، كروطه او جزر، انا درت هنايا 4 حبات كروطه، درت زوج حبات لفت صغار، 4 حبات كابويه، درت او courgette كل واحد كيفاش يسميها، ودرت 4 حبات بطاطا متوسطين حسب افراد الاسرة نتاعي. والجوا تاع الحار كاين اللي يبغي يديره، كاين اللي يستغنى عنه، ما تبغيش الحار تستغنى عنه. عندنا كذلك نص مغرف ملح كبيرة، وعلى راس المغرف زعفران parce que هي تشوفيه قاطع ما تبغيش المرقه صفرا بزاف، وكبابه نص مغرف صغيرة، ونص مغرف صغيرة تاني حرور، وعندنا مغرف طماطم مصبره كبيرة، وعود قرفه، وعندنا زيت كاس صغير تاع لاتاي ماشي معمر الا الربع، تبغي ديري بالمغرف ديري 5 مغارف زيت، كل واحد شا يبغي، كاين اللي ما يبغيش ليدام بزاف وكاين اللي يبغي ليدام. نروحوا لمرحلة التحضير. نحطوا الزيت تاعنا، بسم الله، نزيدوا البصل، خلوا البصل تاعنا يدبل شوية، يتقلى شوية، من بعد نديروا الدجاج، parce que الا درنا الدجاج والبصل في رحبه يقعدوا يتقلاو الدجاج يدخل له الطياب ويطيب بالخف قبل ما يطيبوا الصوالح الاخرين المكونات الاخرين. مالا حنا نخلو شوية البصل يتقلى، من بعد ندير الدجاج يتقلى معاه شوية، هيا ونكمل. بعد ما تقلى البصل تاعنا، شوفوا بناتي دبال، انا ننصحك ترابيه parce que كيما ترابيه تقطعيه في petits morceaux هكا يشدك تقعدي تقليه شحال باش يتقلى. رابية، انا فات فيا قطعته des petits morceaux، خليته يتقلى مليح مليح، من بعدها كي تمرقي كاع ما يوليش يبان يدبال parce que الاغلبية يبغوه مرابي. نحطوا الطراف تاع الدجاج تاعنا دروك، ونخلوه. بعد ما حطينا طرف الدجاج نديروا الملح، نخلوهم يتقلاو بالملح باش الملح يدخل فيه يجي بنين، ونخلوهم يتقلاو شوية مع البصل، من بعد نكملوا. بعد ما تقلى الدجاج تاعنا دروك نكملوا، نزيدوا كاع الخضر تاعنا و les épices وكاع ونمرقوا. voilà هذا اللفت كلشي نحطوه مع بعض، نخلو غير كابويه، نحطو كلش غير كابويه اللي نخلوها parce que الكابويه طيب بالخف، courgette نخلوها حتى من بعد باش نديروها. نزيدو الحمص، نحطو كاع التوابل تاعنا، نحطو الجوا تاع الحار كما قلت لكم، اللي ما تنجمش الحار ما ديرهش، ونمرقو حتى تتغطى الخضرة تاعنا. نزيدو شوية قد اللي تغطى الخضرة هيا، ونبلعو ونخلوها طيب. دروك بناتي خلينا المرقه تاعنا طيب، بلعنا عليها وخليناها طيب. دروك نفوتو للطعام الكسكس تاعنا نوجدوه. فرغوا كيما هكا الماء فوقو. راني دايرة عبر كيلو تاع طعام على حساب افراد الاسرة نتاعي. الطريقة نتاعي انايا ندير الماء فوقو كيما هكا يتشمخ، وكيما راكي تشوفي فيه نكبه. يقطر، نخليه يقطر مليح مليح، من بعد نعاود نحله هكذا. خليه يقطر في الكسكاس، من بعد عاودي تحلية حتى يقطر مليح مليح ينشف. بعد ما نشف الطعام تاعنا نقلبوه دروك. هكا صلي شوية في الكسكاس، نبداو نحلوه هكا. حلي بيديك، ها ولا ها قاعد تحلية، راه ناشف غاية، يليق ينشف غاية، ماشي غير ديريه منا يقطر تكبيه منا، خليه ينشف غاية وتحليه. من بعد نديرو له شوية زيت ونديروه يفور normal. حلي كاع هاد الكويرات ينحلو، ها ميليقش تخافي منه. هو كاع راه ينحل. تبعي كاع وين كاين كويره تحليها، تزيدي كي ديري الزيت ثاني يحلها غاية. نديرو بس شوية زيت هكا غير بيدك، ها شوفي. بعد ما حليناه نعمروه درك في كسكاس. كما راكم تشوفوا دروك عمرناه ندوه يفور. انا خاصة نبغي نشرح مليح خاصة للمبتدئات. ندوه يفور من بعد نتلاقى. كما قلت لكم بناتي المرقه تاعنا هي اللي حليناها دروك راها قريبه طيب. نحطوا الكابويه تاعنا دروك ونخليهم دروك يطيبوا كاع في رحبه. عادش الحمص راه قريب يطيب، دخله الطياب، اللحم تاني كلشي كاع يجو كيف كيف. نبلعوا عليهم ونخلوه. بعد ما فار الكسكس تاعنا دروك نشربوه، فرغي الماء عليه هكا. الماء ديري نصه بارد ونصه مغلي، عفوا ديري الملح اولا وتفرغي الماء، نصه بارد ونصه مغلي. ما تكثريش الماء هكا، حوالي نص لتر ماء هكا تفرغيها حتى تشوفيه هود، وخاصة تفرغي في الوسط هنايا. كي يهود الماء من تحت ماشي معناتها يهود بزاف، شوفي شحال هود شوية، يهود شوية وتوخريه على جهة وتخليه يشرب غاية باش عادة تعاودي تكفيه في القصعه. كما راكم تشوفوا المرقه تاعنا راهي وجدت، شوفوا كي تبان ميدمه شابه تاع مرقه تاع الطعام شابه. دروك نقلبوا الطعام تاعنا في القصعه. هكا حامي شوية. ونبداو نشمخو يدنا. كيما هكا نعاودوه، نبداو نشمخو يدنا ونبداو نديرو له هكا باش parce que حامي ما تقدريش تستحمليه. هكا قعدي تضربيه بيدك، ها هكا هكا كي تشوفيه ثقيل في يدك، كي تشوفيه ثقيل في يدك خليه يشرب، ما تكثريلهش الماء بزاف، خليه يشرب. ها راني ندير له هكا، انا راني حاساتها ثقيل، شوفي هكا. وبالنسبة للمبتدئات يديروا الماء غير بشوية ويخلوه يشرب ويعاودوا يذوقوا، يبداو يذوقوا غير بشوية. كي تشوفيه يبان لك قاصح ولا زيدي الماء هكا، خليه دروك يشرب. دروك الطعام تاعنا غادي نديروه يفور الزاوجه. دوك نقول لك كيفاش باش تعرفيه باللي شرب. هكا كي تشوفيه خفاف، كي كنا نشربو فيه درنا الماء كان ثقيل، دروك كي نرفدوه نلقاوه ها خفيف. والطعام ماشي كيف كيف، الماركة تاع الطعام كاين اللي يشرب الماء كاين اللي ما يشرب شيء. انا درت سفينة، سفينة ما يبغيش الماء بزاف، بصح الاخرين كاين اللي يبغي الماء. دروك نديرو شوية زيت قبل ما نعاودوه نديروه في الكسكاس، نديرو شوية زيت هكا هكذا باش يجيك مزربع وشباب. هكا ديري له شوية زيت هيا ونديروه يفور دروك. ها دخلي كاع الزيت فيه مليح هكا. وما تكونيش تهيبي، خاصة المبتدئات ما يليقش يهيبوا، ما يليقش يخافوا، يليق تريسكي وديري، ويليق الاستمرارية. كي تخدمي حاجة يليق تستمري فيها باش تخرج لك شابة. دروك نديروه يفور. الطعام تاعنا راه فار الزاوجة، راه وجد. دروك نقلبوه. هكذا حلوة. دروك نحلوه وندهنوه هكذا، تحلية درت شوية، ديروا مغرف دهان كبيرة هيا، وبداي تدهني كيما هكا، تبردي فيه. كي يبرد شوية ديري بيدك، ونتلاقاو في صحن التقديم. كما راكم تشوفوا بناتي، انا عملنا زلافه تاع الطعام وديكوريناها، حطينا البيض، الحمص، الخضرة كما راكم تشوفوا، الدجاج من الفوق. وكما تبغوا حسب المقدور تاعكم تقدروا ديروه بالغرمي تاني يجي شباب. وهيا لا المرقه تاني، هيا لا سقي الفوق هكا. وشهيه طيبة، شهيتكم في الجنة. الى عجبتكم الوصفة دعموني ب j'aime و abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.